هنا بحي حمدوش العتيق بمدينة فرندا بتيرت، ننقلكم إلى رحلة للزمن الجميل مع عمي الجلالي، حيث تحكي 5 عقود من عمره خبرته في تحضير حلويات شهر رمضان المبارك، حيث يبقى مقصد الكثيرين من محبيه. راني في 50 سنة تقريبا فايت في هذه المهنة الروحية، خدمت 6 سنين ولا 7 مع التوانسة. راني من 67 راني في ذا المحل. يجوا عندي يعني أقدمية، راني مني قديم معروف. يجوني من تخمارت، من عين الحديد، من كرمس، من دريسة، كلهم هذو أصحاب الوطن اللي عندهم الوطن يجوا يشروا عليا. عمي الجلالي شيخ لا يكل ولا يمل، ويعطي المثال في النشاط والعمل يوميا مع محافظته على حرفته. طريقة تاعها هي تخدمها، تخليها تخمر مليح، تنظفها، ما ديش معها حاجة صابحة، عجينة صابحة تحماض. السر العجينة تكون جديدة. العمل واجب على الإنسان القادر على العمل. العمل مليح، العمل عبادة كما يقولوا، العمل عبادة يا أخي. السنة اللي راني فيها أنا وراني نعمل، أنا أحمد ربي في كل وقت. حي احنا نقول هذا حي الباطوال حمدوش الجهه سيتي ميلي، هالجهه كاع يمثل البركه كاع تاع المدينه تاع فرندا. عمي الجلالي هذا انسان قي، انسان مولا حرفه كبير بزاف، كبير في هذه الحرفه. انا غير ملي ناقل له 28. هذا السيد مسكين طال عمره، والحسن تاعو العمل تاعه حسن مع الناس ومع الجوانين مع اهله وشوف الغاشي اللي كنت تقعد هنايا ناكل كولا. عمي الجلالي يعكس تاريخ مدينة فرندا العتيقة وتراث وجب الحفاظ عليه، وهو كذلك بركة لسكان حيه ومدينته، نال من خلالها احترام وتقدير الجميع.